أعزائي طلاب وطالبات مدارس الرسالة، أهلا بكم في قناة مدارس الرسالة التعليمية. معكم اليوم مستر محمد عبدالحفيظ في درس من دروس مادة اللغة الإنجليزية للصف الثالث الإعدادي. In the name of Allah, today, my dear grade 3 students, we are going to introduce you a lesson about direct and indirect. This lesson, inshallah, هتلاقوه في units 12 and 13. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابي الأعزاء، طلاب المرحلة الإعدادية بمدرسة الرسالة الخاصة، أهلا وسهلا بكم في today's lesson about direct and indirect speech. درس النهاردة إن شاء الله يا شباب عن المباشر وغير المباشر. ان شاء الله الكونتنت اللي هيكون معانا، المحتوى اللي معانا النهارده في درسنا الدايركت والاندايركت. انترودكشن كده بسيطه عن المباشر وغير المباشر. عندنا بعد كده الكونفرشن، التحويل من الدايركت او من شكل الكويستشن الى شكل السنتنس. ريبورتر ستيتمنت، ستيتمنت هي الجمله الخبريه. دايما هتلاقي الجمله الخبريه start with subject or a pronoun، دايما بتبدأ بفاعل أو بتبدأ ضمير فاعل subject pronoun. say and tell، ودي بنسميها reporting verbs، وهي أفعال القول أو أفعال نقل الكلام. reported questions، إزاي أنقل، إزاي أحول السؤال whatever بقى النوع بتاعه، زي ما هنشوف دلوقتي. beginning with question words، سؤال بيبدأ بأداة استفهام. and not beginning with question words، لا يوجد أداة استفهام في الquestion، وهي الأسئلة yes or no questions، تبدأ بauxiliary verb أو helping verb. reported comments and requests and exclamation and yes or no sentences. finally with mixed time. let's start. introduction كده عن الدايركت والاندايركت. ايه هو الكلام الدايركت وايه الكلام الاندايركت؟ في البداية نعرف الدايركت speech is the actual speech، هو الكلام الفعلي quoted from the speaker، مقتبس من السبيكر نفسه، من المتحدث نفسه. for example مثلا if someone said I'm happy today، نلاحظ كده السنتنس اللي عندي دي statement، جملة خبرية. عرفنا منين ان هي statement؟ look at the start، بص على بداية الايه السنتنس، هتعرف starts with بدأ ب I هنا subject pronoun ضمير فاعل، لذلك هقول عليها ان هي statement جملة خبرية. I'm happy today، نلاحظ ان before the subject and after the full stop، قبل ضمير الفاعل وبعد الفول ستوب we used، استخدمنا حاجة بتسمى quotation marks، وهي علامات التنصيص. معنى كده ان السبيتش اللي between them، الكلام اللي ما بينهم، بأطلق عليه او بسميه direct speech من السبيكر نفسه. indirect speech is the speakers، هو عبارة عن السبيكرز ايه؟ speech reported by the third person، في someone talks to someone. أنا هنا third person، الشخص اللي هينقل الكلام على لسان السبيكر، موجه كلامه للأوبجكت المفعول أو listener المستمع. مثال السنتنس قلناها من شوية، he said that he was happy that day. ملاحظين ايه؟ ملاحظين ان انا غيرت الجملة تماما، السنتنس دي completely different، مختلفة كليا عن السنتنس اللي كانت بين الكوتيشن ماركس. نمبر 1 ما بقاش عندي كوتيشن ماركس. نمبر 2 عملت تشينج للبروناون، للضمير I اللي متحدث هنا ميل، يبقى حولتها لهي. said قال، that هنا استخدمت that كرابط، بجيب بعديه السنتنس بقى he was happy that day. that day اللي هي كانت في الأصل today. ايه بقى طريقة التحويل
من الدايركت into indirect أو reported speech اللي هي الميكانيزم of converting، آلية التحويل من الدايركت speech into indirect speech rules، القواعد اللي هشتغل عليها النهارده بإذن الله. direct speech to indirect speech. but طبعا احنا في البداية ما زلنا بنتكلم تحت التايتل بتاعنا statements، الجمل الخبرية. The first step we should put that before the indirect statement. هتضع that relative clause كرابط تستخدمها هنا في بداية الستيتمنت اللي انت هتحولها. For example, he said the game is exciting. ملاحظين quotation marks عندي هنا، وده بيدل ان الكلام اللي ما بين علامات التنصيص الكلام ده direct. He said الخطوة الأولى with late بنحذف الquotation marks and connect وبنربط using استخدام that. the game السبجكت is بحول التنس اللي عندي whatever إلى الباست منه، بعمل change للأزمنة. is changed into was exciting. وما ننساش برضو ان انا احذف الكوتيشن ماركس اللي في الاخر. احيانا بيكون عندي reporting verbs افعال القول ممكن تكون said to، وهنا to لابد ان تتبع بobject. هنا هحول said الى فعل متعدي يعني needs an object، محتاج الى object. so said to is changed into told. after told we should use an object. لازم تستخدم object لأن هنا told من الأفعال المتعدية and we have already studied it before. درسناها في first term الأفعال transitive and intransitive verbs. pronouns. how can I change pronouns؟ داخل الquotation marks خدوا بالكم طلاب الأعزاء بنعمل change ل 3 things، لثلاث أشياء. ممكن يكون عندك الفيرست ثينج، ممكن يكون الشيء الاول موجود، ممكن يكون الفيرست والسكند، ممكن يكون الفيرست والسكند او الثيرد. اللي لقيت الثلاث حاجات دول داخل الكوتيشن ماركس تحولهم ايه هم بقى؟ البروناونز والفيربس او التنسز و some expressions او some words، بعض التعبيرات او بعض الكلمات اللي هنشوفها في الجدول دلوقتي. look at this table about pronouns. الدايركت سبيتش هتلاقي واخد الكالر الريد، اللون الاحمر ده، دي معظم الضمائر اللي ممكن تجي لنا في السنتنسز او الستيتمنتس او الريكوستس او الاوردرز او الكويستشنز وات ايفر. بقى انت بتغير البروناون اي حاجه من الاثنين، يا اما بتحولها الى هي اور شي على حسب بقى according to the subject. السبجكت عندي لو كان ميل like أحمد، محمود، ياسر، مصطفى I change I into he. if the subject is a female، لو السبجكت عندك مؤنث like إسراء، هدى، نور whatever it change I into she. we is it changed into they. you كسبجكت ناخد بالنا لأن في عندي you كسبجكت وفي you كأوبجكت. if you found you as an object we changed it into he لو عندي male، she لو عندي female، they لو عندي more than one person أكتر من شخص. لو عندي الضمير my is it changed into his or her. لو عندي الضمير our is it changed into their. لو عندي الضمير your وده خاص بالملكية is it changed into his، نفس الفكرة برضو، أو her or their or my. ناخد بقى بعض الضمائر الأوبجكت me us you mine ours yours، ودي الايه الضمائر على حسب موقعها سواء ملكية object subject whatever. me is it changed into him or her. us is it changed into them. you is it changed into him لو كان object.
مذكر، و her لو object مؤنث، them لو object plural جمع، me لو أنا هنا ال object. Mine is changed into his or hers according to the subject. Ours is changed into theirs. And finally yours is changed into his, hers or theirs. Let's move to the next step. ننتقل الخطوة اللي بعد كده يا شباب، وهي ال verb tense. فعل بعمل له change from whatever present tense into past tense. From present continuous tense into past continuous tense. From present perfect tense into past perfect tense. وهنلاحظ ان ال past perfect tense ممكن يكون one of two things، احد الشيئين في الدايركت، ممكن يكون present perfect وممكن يكون past simple. في عندي المودر verbs او الاكسيلري verbs like shall is changed into would, will is changed into would, can is changed into could, and so on وهكذا. Finally past continuous tense is changed into the past perfect continuous tense. يبقى كده انا اتكلمت عن اول خطوه بغيرها ما بين الكوتيشن ماركس، وهي exchange pronouns. Number 2 exchange verbs. Number 3 some expressions and some words about time. Look at the third step. الخطوه الاخيره دي بعض الاكسبريشنز، بعض الكلمات، بعض الوردز اللي بنلاقيها ما بين الكوتيشن ماركس لازم نعمل لها تشينج، لاننا I don't know بقى انا هنقل الكلام امتى، في نفس المومنت ولا بعدها ولا قبلها، الله اعلم. فبعمل تشينج لبعض الكلمات زي كلمة here is changed into there هناك. This and these are changed into that and those. Now ودي كلمة بتدل على present أو present continuous tense is changed into then. Today و tonight is changed into that day and that night. This week خلاص بقى احنا عرفنا الرول بتاعتنا ان this already تحول الى that. This week is also changed into that week. Yesterday is a key word for the past simple. It's also changed into the day before or the previous day. The day before yesterday اللي هو بالعربي كده بنقولها اول امبارح، بحول الاكسبريشن ده الى 2 days before منذ يومين او منذ يومين. 3 days ago نلاحظ ان كلمة ago بنحولها الى before، ناخد نفس ال period of time نفس الفترة الزمنية. 3 days before، last year، the year before. tomorrow دي keyword بتدل على الفيوتشر، وده حاجة ان شاء الله لسه هتحدث in the future، بحولها الى the next day or the following day or the day after. The day after tomorrow اللي هو بعد بكرة is changed into في خلال يومين into days time. Come is also changed into go, and bring sometimes we change into take. Reported statements. خلاص كده احنا عرفنا الرولز بتاعتنا، نبدأ نحول الحاجات اللي احنا قلنا عليها الثري ستيبس، الثلاث خطوات اللي ما بين الكوتيشن ماركس. After reporting verbs بعد فعل القول. For example I'm happy. دي statement بنبص على البداية، بتجد ان البداية هنا subject or subject pronoun. طالما عندك ضمير فاعل او عندك فاعل name اسم او pronoun او ضمير، تعرف على طول ان الجملة دي statement، وتحويل الستيتمنت مختلف شوية عن بقية ال kinds of sentences. في ملحوظة بقى نقول عليها كده قبل ما نبدأ، ان انا عندي بعض الاكزامبلز واحيانا افعال القول اذا كانت مضارعة او في زمن الفيوتشر بعمل كل التغييرات اللي قلنا عليها ما بين الكوتيشن ماركس ما عدا الزمن وتعبيرات الزمن. For example he says that he is happy. انا هنا ملاحظ ان انا عملت تغيير للبروناون، ولكن مش هغير التنس بتاعي، مش هغير الفيرب للباست. ليه؟ لان انا هنا نركز كده مع بعض على الريبورتنج فيربس بعد افعال القول says, say, has said, have said, will say. دي كلها افعال قول سواء في زمن البريزنت سمبل، present perfect or future simple، كلها بتدل على البريزنت او الفيوتشر، وفي الحاله دي I won't change the tense، مش هغير الزمن.
حاجة تانية برضو ما بغيرش فيها الزمن وهي eternal truth الحقائق or facts. The boy said الولد قال. نلاحظ ان فعل القول هنا في الباست. The earth goes around the sun. ودي already كلنا عارفين ان هي truth or fact. لذلك هعمل كل حاجة the boy هو السبيكر said هحذف ال quotation marks وهربط بذات the earth. I can't say مش هقدر اقول went لان دي already حاجة fact حاجة حقيقة goes around the sun. Using relative pronoun that but it can be omitted. نلاحظ بقى كده قبل ما اختم الستيتمنت. For example he said I'm tired today. نبص على الكوتيشن ماركس. طلابي كده الحلوين نحاول كده نحلها قبل ما هنزل الانسر بتاعتها. هات ورقه وقلم وحاول تحلها. عندك الكوتيشن ماركس تحذفهم تستخدم الرابط المناسب للستيتمنت وتشوف بقى انت عندك هنا دور على 3 حاجات من اللي قلت عليهم. نمبر 1 البروناونز الضمائر كلها. نمبر 2 التنس بتاعي الزمن او الفيربس تتحول للباست. ونمبر 3 بعض الوردز او بعض الاكسبريشنز اللي احنا قلناها في الجدول اللي فات. طيب الحل معايا يعمل تشيك كده الانسر بتاعته سريعه. He said that I changed I according to the subject طبقا للفاعل علشان كده تحولت الى he am changed into was tired today is changed into that day. And finally we can omit ممكن نتخلى او نحذف مين that. اوكي. السكند تايب من الريبورتر سبيتش وهو reported questions الأسئلة. introduced with verbs بعض أفعال القول اللي ممكن أستخدمها هنا ما ينفعش بقى أستخدم said ولا ينفع أستخدم told. لا خلاص أنا هنا بسأل بستفسر أريد أن أعرف استكشف. ممكن أستبدل بقى asked inquired wondered wanted to know tried to find out وما إلى ذلك أحد الأفعال دي. never introduced with said زي ما قلنا ما استخدمش مع الquestions said أبدا. relative pronoun that is never used. خلاص أنا قلت إمتى أستخدم that لما ببص على السنتنس بلاقي إن البداية بتاعتها الستارت بتاعتها عبارة عن subject pronoun ضمير فاعل or subject عموما بقى whatever noun أو pronoun. لا هنا أنا مش هلاقي أصلا السنتنس بعد الكوتيشن مارك بتبدأ بالسبجكت. لذلك ممنوع هنا استخدام relative pronoun that. question mark is replaced by full stop. وخد بالكم من الخطوه دي يا شباب لان انا عندي الكويستشن مارك اذا انا هتخلى عن الفورم بتاع الايه الكويستشن يعني هعمل تشينج للفورم بتاع الكويستشن in form of sentence الى شكل جمله. there are two types زي ما قلنا ان في two types of في نوعين من الكويستشنز beginning with question words and not beginning with question words اللي هي yes and no questions. طيب ال first type beginning with the question words. For example where have you been this afternoon? The mother asked her son. الأم بتكلم ابنها أنت كنت فين this afternoon. Where have you been this afternoon? The mother asked her son. نشوف بقى التشينج بتاعنا. طبعا أنا هنا هستخدم الانسر. السبيكر عندي the mother. الريبورتنج فيرب فعل القول هنا asked her son. استخدمت where كرابط. where ملاحظ ان انا استغنيت عن الكوتيشن ماركس وعن الكويستشن مارك وحولت بعد الرابط الى شكل سنتنس. يعني هبدا بيو هغير يو الاول هغير البروناون after that هغير الفيرب. ليه؟ علشان I replaced انا استبدلت question mark with full stop. يبقى the mother asked her son where he had been that لان انا عندي this is changed into that afternoon. Don't forget full stop instead of question mark. Another example which subject you like most أي المواد تفضلها. The teacher asked the students. خدوا بالكم هنا السبيكر أو السبجكت هنا التيتشر والأوبجكت عندي plural اسم جمع. طيب شبابنا كده نحاول نحلها قبل ما ننزل بالأنسر. Here is the answer. The teacher is the speaker or the subject. Asked is the reporting verb. The student is here is the object.
نلاحظ ان الاوبجكت عندي هنا plural noun اسم جمع. هستخدم ال WH word as connector كرابط which subject. اتفقنا؟ هنبدأ بالسبجكت أو البروناون you is changed into they. احنا قلنا you بتتحول لو subject I or he or she، ولو plural بتتحول إلى they وعمل change للverb عندي like into liked most. and don't forget to replace متنساش تستبدل ال question mark with full stop. قبل ما انهي الكويستشن لازم خد بالك من النوت دي ان السبجكت comes before the verb علشان تحافظ على الفورم بتاع السنتنس. After that not beginning with question words. الأسئلة اللي لا تبدأ بأداة استفهام وهي ال yes and no questions. For example, do you watch TV last night? Tom asked me. السبيكر السبجكت هنا Tom، الأوبجكت me. The answer is Tom asked me whether or if. ممكن استبدل if or whether I had watched TV the night before. Don't forget هنا ملحوظة مهمة جدا، أنا هنا طالما هرجع الكويستشن إلى الفورم بتاع السنتنس I omit بستغنى خالص عن do, does, did as helping verbs. مش عايزهم معايا في شكل السنتنس كأفعال مساعدة، ان انا برجع من شكل الكويستشن الى شكل sentence. لذلك start with subject you is it changed into I. watch past simple is it changed into past perfect. have watched TV last night is it changed into the night before. Example number 2. Can you answer this question? The teacher asked John. Here is the answer. السبيكر السبجكت بتاعي the teacher. reporting verb asked. الأوبجكت John. الرابط اللي هستخدمه هنا ما عنديش WH word فهستخدم whether or if. start with subject first after that verb. You is changed into according to John he. Can is changed into could. Answer don't forget to change this into that. And finally replace استبدل ال question mark with full stop. reported questions exercise ده كده هناخده زي homework كده. What are you studying? He asked her. الطلبة كده اللي حلت معانا تعمل تشيك كده على الانسر بتاعتهم. Here is the answer. He asked her what she was studying. بدأت بوات استخدمتها كرابط. start with the pronoun you is it changed according to her into she. are is it changed into was. studying well question mark is replaced with full stop. Do you like the apple? The farmer asked me. Do you like the apple? The farmer asked me. Check your answers. The farmer asked me if. ممكن استبدل بال if whether I liked the apple. وما انساش ان انا هنا استغنيت عن do, does and did افعال مساعدة. Reported commands and requests الطلبات بقى. Study your lessons well. He said to us. انا هبص على الستارت بتاعت الكلام هلاقي imperative هلاقي فعل امر. He told, he advised, he ordered us to study our lessons well. عملت ايه؟ استخدمت هنا الرابط to لان عندك verb في الانفينيتيف. Your is changed into our according to us. هو نصحنا اخبرنا to study our lessons دروسنا احنا well. Don't waste your time today. He said to إسراء. هو بيكلم إسراء. أنا هنقل الكلام اللي اتقال على لسانه مخاطب بيه إسراء. Don't waste your time today. ما تضيعيش وقتك النهارده. الفرق ما بين example number 1 و example number 2 إن أنا هنا بدأت بستدي verb في الانفينيتيف فورم في شكل المصدر وده imperative مثبت وهنا don't waste ما تضيعش ده negative ده هنا منفي. عشان كده انا زي ما هنا استخدمت to هنا هستخدم not to.
he ordered, he advised, he warned, حذر وأمر ونصح. إسراء not to waste، ما تنساش تغير your according to إسراء تبقى her time و today is changed into that day. وبكده نكون وصلنا لنهاية درسنا النهاردة عن ال reported speech أو direct and indirect speech. I hope that you have understood it well. أتمنى تكونوا استمتعتوا بيه وفهمتوه كويس. ولو في أي questions أو أي notes أو أي حاجة اتواصلوا معايا إن شاء الله وبالتوفيق. وفي ختام درسنا أتمنى أن تكونوا قد استفدتم به، وإلى اللقاء في درس آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. We hope that you will enjoy our lesson today with my best wishes.